أنا مو وثقت بيك، ليش هيك تستغلني؟ أنا مو انطيتك أعز ما عندي. أنت مقتنع باللي تسويه؟ تفضل يمه. أنا بالطفل اللي ابنك موته. الكذبة بدأت تكبر. يا طفل. يلا حبيبي، خذ سيارتك وروح. أنت شو عندك ويا طريقتي؟ إذا ما دفعكم الثمن غالي ما أطلع خالد. لا خالد ما يطلقني، طلقك ويتزوج عليك. أين الطفل؟ ربي يحرمك من كل شيء حرمتني منه. إذا عشتي فأنت ميتة بنظري، وإذا متي فما راح أسامحك طول عمري. زين هاي الفترة كلها أنت وين كنتي؟ من رجعتي ورجعت المصايب تنطر فوق روسنا. خالد خابر الشرطة عليه، خليه يرجعوها للسجن. راح يجي يوم وأعرف كل شيء صاير، وإذا عرفت راح أندخكم. أنت ليش ما تستوعبين إنه بنتك ماتت؟ لا، بنتنا ما ماتت. زهرة عمري على MBC العراق، رمضان يجمعنا.